ونشوف بقى المؤتمر الصحفي لمستر مارسيل كولر ورامي ربيعه قبل مواجهه مازيمبي. Wir freuen uns natürlich auf dieses Spiel. Ich freue mich insbesondere, dass wir mehr Fans im Stadion haben und sie die Mannschaft unterstützen können. Wir wissen, dass es ausgeglichen ist, dass wir 0-0 gespielt haben im Hinspiel, dass eigentlich auf beiden Seiten hätten Tore fallen können. Unser Ziel muss sein, dass wir morgen noch mehr Intensität auf den Platz bringen, dass wir mit der Unterstützung der Fans natürlich versuchen, das Spiel zu gewinnen, um dann ins Finale aufzusteigen. Und das wäre nach dem letzten Jahr, wo wir das Finale erreicht haben und gewinnen konnten, wäre das natürlich ein Riesenerfolg. Und das müssen wir anstreben und dementsprechend alles dafür geben, damit wir dann das Spiel gewinnen können. سعداء بمباراة بكرة إن شاء الله، سعداء أكتر بالحضور الجماهيري الكبير المتوقع إن شاء الله لمباراة بكرة. الماتش الأولاني طبعا خلص 0-0، فالحظوظ الفرقتين متساوية، الفرقتين كمان كانوا ممكن يكسبوا الماتش الأول، كان كل الفرقتين كان عندهم فرص خطيرة في الماتش الأول، لكن احنا بكرة لازم إن شاء الله نكون نظهر رغبة أكبر وشدة أكتر في الملعب بدعم الجمهور ومساعدة الجمهور إن هو يساعدنا ويدعمنا ويكون في ظهرنا طول المباراة عشان نقدر ان احنا نكسب بكره. مهم جدا ان احنا ان شاء الله نوصل النهائي، هيبقى انجاز كبير جدا ونجاح كبير جدا لينا كنادي ان احنا نوصل للعام الثاني على التوالي على طول، على مع الجهاز بتاعي نوصل نهائي افريقيا. فبنتمنى بكره دعم الجمهور وان احنا ان شاء الله نعمل مباراه كويسه ونتاهل النهائي. Natürlich ein Unterschied. Wir haben im Hinspiel haben wir auf Kunstrasen gespielt. Das war jetzt die eineinhalb Jahre, die wir hier sind, war das für mich jetzt auch das erste Mal, dass wir da gespielt haben. Es ist auch für die Spieler natürlich eine Angewöhnung. Und wenn du jeden Tag auf diesem Platz trainieren kannst, ist es natürlich ein Vorteil, dann auch so zu spielen. Und ja, das Spiel ist 0-0 ausgegangen. Also das heißt, theoretisch, wenn Sie ein Tor schießen, dann müssen wir zwei erzielen. Also ist das vielleicht ein kleiner Vorteil für Sie. Aber nichtsdestotrotz, wir spielen zu Hause. Wir haben starke Fans in unserem Rücken, die uns pushen. Und wir haben Spieler mit sehr viel Erfahrung in solchen Spielen. Und das wird wichtig sein, auf den Platz zu bringen. Und dementsprechend, was ich vorher gesagt habe, wir brauchen noch mehr Intensität, als das im Hinspiel war. Und wenn wir das auf den Platz bringen, dann bin ich überzeugt, dann werden wir uns qualifizieren. السؤال كان بالعربي على ماتش الذهاب، كان مختلف تماما، وهل هي ميزة أو عيب النتيجة والظروف اللي الأهلي فيها دلوقتي في ماتش العودة؟ فمستر كولر اجاب ان ماتش الذهاب كان مختلف تماما، هيبقى عن ماتش العوده كمان من حيث ارضيه الملعب والاجواء. ارضيه الملعب النجيل الصناعي بيبقى اللعب عليه مختلف تماما، بيبقى مش سهل، محتاج اعتياد من اللعيبه، وده كان مسبب لنا بعض المشاكل لكن احنا قدرنا نتغلب عليها. ده بالنسبه لنقطه الارضيه، لكن كمان النتيجه 0-0 زي ما انا قلت، نتيجه 0-0 ده ما بتبقى فيها خطوره، لان هدف واحد من المنافس على ارضك يعني ان انت لازم تجيب جونين. وزي ما رامي قال ان احنا محتاجين نكون في كامل تركيزنا، ان احنا ما نسمحش بده عشان ما نصعبش الامور علينا. وزي ما قلت في الاول ان احنا محتاجين ان احنا نظهر شده اكبر، وان احنا محتاجين اصرار اكبر بكتير عن ماتش الذهاب عشان نقدر ان احنا نفوز بالمباراه وما نعقدش الامور علينا. Es sind eigentlich außer zwei Spieler sind alle zurückgekommen und theoretisch sind alle einsetzbar. باستثناء اثنين لعيبة، كل اللعيبة الحمد لله المصابين رجعوا لينا تاني، وبالتالي كل حاجة ممكنة بكرة. طبعا مباراة بكرة مباراة قوية جدا، محتاجين التركيز فيها. أنا شايف النتيجة 0-0 دي برضو في بره ملعبك نتيجة مش بالنسبة للعيب الكرة مش حلوة، لأن أنت لو دخل في جون هنا لا قدر الله يبقى الموضوع صعب، فده محتاج تركيز، محتاج شخصية قوية في الملعب بكرة، محتاج الجمهور زي ما المدرب قال إنه يبقوا جنبنا ويدعمنا، وإن شاء الله نبقى قد المسؤولية إن شاء الله بكرة، والفوز لينا بإذن الله إن شاء الله. في النادي الأهلي بتبقى حاطط في دماغك إن كل بطولة بتدخلها بتبقى عايز تاخدها،
فده بتهيئ نفسك ان انت لازم تبقى قد المسؤوليه، وتبقى في اجتماعات بيننا وبين بعضينا كلعيبه بنتكلم على اهميه المباراه واهميه البطوله اللي احنا داخلينها، مش بطوله افريقيا بس اللي انت بتبقى عايزها في الموسم كله، بالعكس انت كل بطوله بقول لك زي ما قلت لك تدخلها لازم تاخدها، ده قدرك انك موجود في النادي الاهلي. فاحنا بنتكلم مع بعضنا والماتش اللي جاي يوصلك نهائي، فده بالنسبه لنا ماتش حياه وموت محتاجين التركيز فيه، ومحتاجين ان احنا ندي 100% بتاعت كل لاعب فينا في الملعب ان شاء الله.